علاجات بالأعشاب الطبيعية وبالوصفات المنزلية. لا تنسى مشاركة القناة لكي يستفيدون الجميع مع قناة حدو علان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المتابعين الأعزاء، وقد أقدم لكم اليوم في هذا الفيديو الجديد بعض العلاجات بالأعشاب الطبيعية وبالوصفات المنزلية لعلاج حالات بعض مشاكل الجهاز التنفسي والسعال وأمراض الرئة. إن الرئة عضو رئيسي في الجهاز التنفسي، وهما رئتان موجودتان في تجويف الصدر، ويفصل بينهما القلب. ويمكن أن تعاني الرئتين في أي لحظة من أمراض الجهاز التنفسي، مثلا كأمراض الرشح والزكام والتهاب الحلق وأمراض الحنجرة والتهاب الشعب الرئوي وضيق التنفس وحساسية التنفس وداء السل. وخاصة في هذه الشهور، إنما هذه الشهور انتشارا فيها الفيروسات بكثرة التي تسبب هذه الأمراض، وتنتقل هذه الأمراض والفيروسات سريعة من شخص مريض إلى آخر سليم عبر الهواء أو العطس أو السعال وتراكم البلغم فيها. وإنما السعال هي أحد انتشار في هذه الشهر، والسعال يعتبر أحد من أبرز المشاكل التي ترهق المرء عندما يصيبه السعال، ولا بد القضاء على هذه الحالة وتخفيف منه بإذن الله، لأن الله سبحانه وتعالى عندما أنزل الداء ونزل معه الدواء، وعلمه من علمه وجاهله من جاهله. وأفضل العلاجات لهذه الأمراض بالوصفات المنزلية وبالأعشاب الطبيعية. وهذه الوصفات موجودة بكثرة في المنازل، وغير مكلفة أو باهظة الثمن وسريعة التحضير. وهذه الوصفات لهما مفعول أو نتائج جيدة لمحاربة لأي مرض في الجهاز التنفسي والرئوي وفي وقت قصير، ولها العديد من الخصائص العلاجية، بما ذلك تلك السعال المزمن. وإليكم إخواني المتابعين طريقة الاستعمال وطريقة التحضير والمكونات، وتابعوا هذا الفيديو حتى النهاية لكي تستفيدون جميعا. إذن إخواني المشاهدين الكرام، سوف نبدأ بهذه الوصفات الثالثة. أولا نبدأ بالوصفة الأول. المكونات بالنسبة لهذه الوصفات
لعلاج حالة السعال. المكونات: أولا العسل النحل الطبيعية. ثانيا الزنجبيل. ثالثا عصير ليمونة. إذن طريقة التحضير: أولا خذي كأس من العسل النحل الطبيعية وملعقة صغيرة من الزنجبيل وعصير ليمونة واحدة. إذن قومي بخلط هذه المكونات جيدا، وعندما انتهاء بهذه الخليط واحتفظ به في الثلاجة وتناوله عند الحاجة. وأما بالنسبة الوصفة الثانية لعلاج حالة الثقل الصدر والسعال وخشونة الصوت: المكونات: أولا البصل. ثانيا العسل النحل الطبيعي. طريقة التحضير لهذه الوصفة: قومي بنقع البصل المطحون أو عصير البصل ويخلط بكمية مساوية من العسل الحور، ويعد هذه النقيع كذلك عاملا فعالا في إدرار البول إذا أخذ ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم. وأما لوصفة الثالثة والأخيرة لعلاج حالة السعال وخشونة الصوت وطرد البلغم: المكونات لهذه الوصفة الثالثة: أولا الفجل أو اللفت المعروفة. وثانيا العسل الحور. إذن طريقة التحضير لهذه الوصفة الثالثة والأخيرة: أولا قومي احضري عصير الفجل وأضفي إليه العسل النحل الطبيعي متساوية، وهذه الخليط يمنع تكوين الحصات الكلى والحويصلات المرارية. وأخيرا أطلب منكم إخواني المشاهدين الكرام أن لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتفعيل زر الإعجاب لكي يصلكم كل الجديد. ولا تنسوا مشاركة هذه القناة لكي يستفيدون الجميع. ودمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى الفيديو الجديد.